وصلت إلى مطار العاصمة المغربية مساء الثلاثاء طائرة إسرائيلية قادمة من مطار بن غوريون في أول رحلة طيران مباشرة من تل أبيب إلى الرباط، وذلك بعد أيام من الإعلان عن اتفاق تطبيع العلاقات بين النظام المغربي والاحتلال الإسرائيلي. واستغرقت الرحلة المباشرة الأولى من نوعها بين البلدين 6 ساعات من التحليق كي تصل إلى الرباط، وذلك بمناسبة إعطاء الانطلاقة لاستئناف العلاقات بين المغرب وإسرائيل. لكنها تفادت الأجواء التونسية والجزائرية عكس ما أشيع، وقالت هيئة البث الإسرائيلية الرسمية أن الطائرة تحمل على متنها وفدا إسرائيليا أمريكيا مشتركا، ومن أعضاء الوفد مستشار الرئيس الأمريكي وصهره جاريد كونشر، ورئيس مجلس الأمن القومي الإسرائيلي مائير بن شبيت. وقالت وكالة رويترز للأبناء إن الوفد الإسرائيلي الأمريكي سيلتقي الملك محمد السادس لتوطيد اتفاق تطبيع العلاقات الذي توسطت فيه الولايات المتحدة. وسيرت أول رحلة طيران شركة الآل الإسرائيلية ورسم عليها علمي الكيان الصهيوني والمغرب، وكتب عليهما كلمة سلام باللغات العبرية والعربية والإنجليزية. ووصف حساب إسرائيل بالعربية على تويتر التابع لوزارة الخارجية الرحلة بالتاريخية، وقال إنهما مهمة للغاية وستسرع من وتيرة توطيد العلاقات بين إسرائيل والمغرب. وأضاف الحساب سيبحث الوفد في المغرب التعاون في مجالات السياحة والطيران والزراعة والاقتصاد والمياه. وقالت هيئة البث إن الوفد سيوقع على سلسلة اتفاقات ثنائية تجسيدا لما اتفق عليه من إقامة العلاقات الدبلوماسية بين القدس والرباط. وكان رئيس الوزراء الأمريكي بنيامين نتنياهو قد أعلن الاثنين أن بن شبات سيلتقي خلال الزيارة ملك المغرب محمد السادس. وقال كونشر في تصريحات سابقة إن الزيارة ستخلق فرصا جديدة للشرق الأوسط وشمال إفريقيا وفق